سلام البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش تصاوبوا هاد لا تريس هادي او تريكو. دونك سي اون تريس افيك 3 بران و دو شاك كوتي كاين لو بوين موس باش يثبت لنا الخدمه باش ما تدورش كيف ما توليتو تعرفوا دابا. لو جيرزي الخدمه ديالو تدور. دوكو هنايا درت لو بوين موس باش يشد لينا. دونك 4 ديال لي ماي بوين موس دو شاك كوتي وهنايا 9 ديال لي ماي pour la tresse. Ça donne 17 mailles au total. هنايا pour l'échantillon درت 17 mailles. الخدمه تتكون بحال هكذا. شفتوا هاد لا تريس هادي صوبتها في ان بوني. هانتوما شوفوا معايا. دونك هاد لو بوني تيكون بحال هكذا. درت ليه اون بيتيت اتيكيت هنايا avec du tricoté main وشي تلبس بحال هكا avec le pompon. Donc هاد le pompon هذا مصاوب main, il est fait main, même chérie. Donc je pourrais vous montrer comment faire si vous êtes intéressé في une autre vidéo. Donc aujourd'hui غادي نوريكم كيفاش تصاوبوا هاد لو بوين هذا اللي تقدروا ديروه كيف ما انا دايره دابا هنايا في ان بوني. ديروه في اللي بغيتو. sincèrement c'est un point vraiment très joli. شوفوا كي تيجي. ونبداو باش نصاوبوا هاد لا تريس هادي. غيخصونا بيان سور اون بير ديغوي. لي زيغوي هنايا اختاريت نيميرو 5. هاد لا لين هادي تتريكوتا بنيميرو 5. فو كو ليشانتيون غير صغير كاع ما درت لو كابل ديال اللي شيدار هنا ما درتوش. دوكو عندي دو بيتيت زيغوي هنا اللي غنخدم بهم. غادي خصنا انا غيد ماي. هنايا انا غيد ماي هو هذا. ونبداو هنا السطر الاول نورمال. غادي نوريكم من التحت باش تشوفوا مزيان. لا تورساد ما بدات حتى لهاد السطر هذا. دونك من حتى لهنا خدمه عاديه. 4 ماي à l'endroit, toujours à l'endroit. Donc peu importe le rang, c'est toujours à l'endroit. Les 9 mailles en jersey, le rang 1 à l'endroit, le rang 2 à l'envers et ainsi de suite. Donc le jersey normal كيف ما وريتكم. Et les 4 dernières mailles c'est à l'endroit toujours بحال الاولين. Ensuite une fois غادي نتريكوتي وهنايا j'ai tricoté 3 rangs. donc 1 2 3 rangs. et le quatrième هو اللي غادي نديرو فيه لا تورساد. دونك هو هذا اللي غادي نبداو حنا غادي نديرو لا تورساد. quatre mailles à l'endroit. هنا غادي نحتاجو هذا. غادي ناخدو لي 3 مايل الاولين هاد لي ماي هادو نسد باش ما يخرجوش ليا ونديرهم اللور. ensuite je vais tricoter 3 mailles. les 3 mailles هما كاينين اللور. donc maintenant je tricote normalement 3 mailles. وغادي ناخد هاد لي ماي هادو غادي ندخلهم نردهم لهاد ليغوي. ودابا غنتريكوتيوهم. ما نزيرش بزاف حيت اصلا غيكونوا مزيرين. voilà et puis voilà. et là je tricote à l'endroit les 3 mailles. شفتوا شنو درنا هنا. و les 4 dernières mailles تاهما à l'endroit. donc ça c'est le rang اللي بدينا فيه لا تورساد. ensuite غادي نقلبوا الخدمه ديالنا. 4 mailles à l'endroit toujours الاولين والاخرين. ودابا غادي نرجع لا لين ديالي القدام et je vais tricoter à l'envers.
les 9 mailles. نعاود نرجع le fil ديالي لقدام et je tricote à l'endroit. دابا غنعاود نقلب الخدمه. Je vais tout tricoter à l'endroit. Et je tricote maintenant les 4 mailles à l'endroit, 9 mailles à l'envers et 4 mailles à l'endroit. Donc voilà, c'est fait. ودابا غادي نعاودو نديرو هذا اللي غادي ندخلوه هاد المره. ديك المره الاولى دخلنا هذا، دابا هذا اللي غادي ندخلوه. comment va-t-on faire 4 mailles à l'endroit, les 3 mailles الاولين on va les tricoter normalement, donc à l'endroit. هما هادو. دابا غنحيد هاد لي 3 ماي هادو، دونك ها هما هاد لي 3 ماي غادي نحيدهم نديرهم هنايا في ليكوي. ها هما سيت فواسي غادي نديروهم القدام. المره الاولى درناهم اللور، دابا غنديروهم القدام. je tricote les 3 mailles الاخرين وغادي نعاود نرجع هادو في ليكوي ديالي باش نتريكوتيهم. ها الاولى، ها الثانيه وها الثالثه. et du coup je les tricote à l'endroit. ها الاولى et je tricote les 4 dernières mailles à l'endroit. donc هذه اللي درنا دابا. شفتوا دابا غادي نقلب et je vais tricoter 3 rangs عاديين. donc je tricote les mailles comme elles se présentent. الاولين 4 à l'endroit, 9 à l'envers و 4 à l'endroit. le rang تاني tout à l'endroit. le rang الثالث نديرو لي 9 mailles à l'envers الوسطانيين. et le rang الرابع هو اللي غادي نعاودو نديرو فيه لا طرسات. ونبقاو غاديين هكا انسي دو سويت بين شاك طرسات اللي تنديرو، بين شاك قلبه ديال لي ماي اللي تنقلبوها كاينين 3 رون. دونك دابا سالينا لي 3 رون ديالنا pour vous montrer un peu. c'est ce qu'on vient de faire. هي هذه درت 3 ديال لي رون ما فيهم حتى شي حاجه. شفتوهم هما عاديين نورمال ما فيهم والو. 3 ديال لي رون هما هادو. ودابا غنديروا لا طرسات كيف à l'endroit les 4 mailles à l'endroit. غناخدو 3 ديال لي ماي، ها واحد ها جوج ها 3 وغادي نردوهم اللور et on va tricoter
لي 3 شفتوا. نعاودو نردو لي ماي في ليغوي. نديرو لي 4 ماي à l'endroit لور ونديرو لي 4 ماي à l'endroit لور بحال هكا. شفتوا et on refait la même chose كيف ما السطورة اللي فايتين. Voilà, donc le résultat هو هذا. après 3 rangs تنديروا une torsade. donc après 3 rangs تنديروا شكون اللي فيه النوبه، يا اما هاد 3 الاولين او لا 3 اللي تابعينهم هما اللي تنردوا اللور او لا تنردوا القدام. نتمنى تكون لا فيديو عجبتكم، يكون لو بوين aussi عجبكم. croyez moi que c'est quelque chose de très facile, il faut juste s'habituer un peu. بحال هكذا تقدروا تادابتيوها لكاع لي زوفراج اللي بغيتو، كيف ما عطيتكم ليكزامبل ديال لو بوني، مي تقدروا فريمون تادابتيوها لبزاف ديال الحوايج. نتمنى تكون لا فيديو كانت خفيفه عليكم وانكم استفدتوا شي حاجه فيها. ما تنساوش تابوناو لاشين ديالي وديروا جيم الا كان تعجبكم المحتوى ديالها، ونتلاقاو في فيديو اخرى ان شاء الله. بسلامه.